وسهلا بك اليوم. باكر نغادر الى ماليزيا، ان شاء الله استعداداتنا جيده. ننتظر لاعبين الزوراوي قبل ما يجون الى ماليزيا، وان شاء الله يكمل الفريق. وعندنا مباراتين مهمه وديه ضد المنتخب الهندي، وندخل باجواء البطوله باذن الله. زين كابتن، عازمين على تحقيق نتيجه طيبه تليق باسم العراق في هذه البطوله ان شاء الله؟ اكيد ان شاء الله. هم مجموعه قويه، منتخب العراق ان شاء الله يتصدر المجموعه. كل مباراه ندخل عليها مباراه نهائيه ونحقق ثلاث نقاط، وان شاء الله نتصدر المجموعه. كابتن علي جمعة، عندك جلسه مع المدرب المنتخب الوطني ارنولد، شنو اللي دار وشنو اللي طلبه من عندك خلال الفتره القادمه؟ هو وضح الامور، وضحوا. هو وضح مسألة. بس بس من نعرف عندك. توضيح من حضرتك. صادق انت الدليل. صار موعد انا والكابتن ارنولد في الاتحاد. طلب منا اروح مع المنتخب الاولمبي مع المعسكر التدريبي، مباراتين وثلاث مباريات البطوله، ان شاء الله نتصدر المجموعه. قال لي تكون جاهزيه عاليه بدنيا وذهنيا، قلت له ان شاء الله. قالوا انت لاعب مهم من ضمن المنتخب الوطني العراقي، قلت له اكيد قرارك مهم عندي. امثل المنتخب الاولمبي او الوطني هذا فخر لي، واي وقت تحتاجني انا اكون جاهز. شكرا جزيلا.